السلام عليكم ورحمة الله، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. ان شاء الله يلقاكم في تمام الصحة والعافية. اقترحنا لهذا النهار فطائر على شكل بيتزا، كيجيو خفاف كيجيو لذاذ ما تشبعوش منهم، طريقة مبسطة. تابعوا معايا الفيديو للاخير، ولا كنتوا جداد واول مرة كتشوفوا القناة مرحبا او الف مرحبا. ندوزو المكونات وكذلك طريقة التحضير. غادي نحتاجو لهاد العجينه ديال هاد المملحات. عندي هنايا 3 ديال الكيسان ديال الدقيق اللي غادي نغربلهم بطبيعه الحال، ما يعادل 300 غرام، يعني كل كاس كيهز 100 غرام ديال الطحين. وغادي نضيف كذلك كاس ديال الفينو اي دقيق القمح الصلب الناعم جدا. صافي، من بعد ما غربلتهم غادي نعجن هاد العجين بالحليب يكون دافي، بما ان الجو بارد فغادي نعجن بالحليب يكون دافي. غادي ندير القياس هكا ديال الملحه، تقريبا معلقه صغيره ديال الملحه، معلقه كبيره ديال الخميره فوريه حتى معلقه ونص على حسب الجو، معلقه كبيره مع مراش ديال السكر السنيده، اولا ملعقه صغيره لكم الاختيار. وغادي نضيف كذلك 2 معالق كبار ديال زيت الزيتون الى متوفر عندكم، كيجيو منسمين هاد الفطائر بزيت الزيتون، اولا تقدروا ديروا 2 معالق ديال زيت المائده العادي. صافي، غادي نعجن العجين ديالي بهذا الحليب. يعني درت كاس ديال الحليب وغادي نرجع نضيف نص كاس ديال الحليب، تقريبا كاس ونصف من الحليب اللي خدات ليا هاد العجينه. غادي نعجنو مزيان هاد العجينه هادي لان فيها الفينو، فعجنوها مزيان باش ما كيبقاش لينا داك العجين هكا محبب، يعني دلكوها حتى كتولي لينه والملمس ديالها كيكون هكا ناعم بهذا الشكل هذا. صافي، غنخليها جانبا تختمر وغادي ندوزو باش نحضروا الحشوه. وانتم كتشاهدوا الفيديو ما فيها باس تخليو واحد لايك وتعليق زوين بحالكم، كنشكركم بزاف على حسن المتابعه. صافي، غنغطيها ونخليها تختمر جانبا وندوزو نحضروا الحشوه. عندي هنايا 2 ديال البصلات مقطعين مربعات، عندي الفلافل بالالوان، فلفله من كل لون، اولا تقدروا ديروا غير الفلفله خضراء، يعني الحشوه اللي كتفضلوا نتوما. درت زيت المائده، درت الملح ودرت الابزار، وغادي نخليهم يتشحروا جانبا على عافيه تكون مهيله حتى ديك البصله والفلافل كيطيحوا، وكنطفي عليهم البوطه. هنايا العجين ديالتي من بعد ما اختمرات، من الاحسن الا كان الجو بارد فخليوها تختمر في مكان يكون دافئ، اولا سخنوا هكا شي كسرونه اولا شي كاميله غير تدفى، ودهنوها بشويه ديال الزيت وديروا فيها العجينه ديالتكم، راه دغيا كتختمر. صافي، شكلتهم هكا كويرات. انا هاد الفطائر درتهم هكا متوسطين، ماشي صغارين ماشي كبارين بزاف، المهم متوسطين الحجم راكم شفتوه في اول الفيديو. وانتوما الا بغيتو ديروا بحالي فبامكانكم. صافي، الحشوه ديالتي كيف ما كتشوفوا راها كتقلى. غنخليها حتى كتدبل شويه، ما كنخليهاش حتى كطيب بزاف لان مازال تابعها الطياب في الفران. صافي، غنشكلهم هكا كويرات وغنخليهم يرتاحوا باش منين نبغي نشكلهم هكا بحال العش هكا يتشكلوا معايا بكل سهوله. ضروري يعني تخليهم واحد شويه، واحد 10 دقائق تقريبا غير يرتاحوا، عاد غادي نشكلوهم كيف ما غتشوفوا معايا في الفيديو. صافي، من بعد ما ساليت جبت لاطه ديالتي اللي منفرشه بورق الطبخ وحاولت ندهن داك الورق، وغادي نشكلهم بهذا الشكل هذا بحال شكل بيتزا. غنحاول نخلي هذوك الجنيبات باش كيجينا داك الديكور ديالهم زوين. وبالنسبه لدوك الجناب تقدروا تعمروهم بالفرماج ديال الدهن، يعني لكم الاختيار. غادي نجيب هاد اللعيبه هذه ديال باش كنصايبوا الحرشه، غنحاول هكا نبسط بها، نعاون هكا باش يجيني هكا حتى حجم واحد، اولا استعملوا غير يديكم راه كافيين. ملي كيكونوا هكا مرتاحين راه دغيا كيتبسطوا دغيا كيجينا هذا الشكل هذا بحال العش. لكن هاد العشيشات راه كبارين، راه درتهم انا متوسطين. صافي، غادي نجيب الشوكه وغادي نحاول هكا نتكهم باش ما يتنفخوش ليا من الوسط، وبقاو لي دوك الجنيبات هكا يجوني طالعين. وانا جبت الصلصه صراحه غير جاهزه لضيق الوقت، هاد الفطائر درتهم في اخر لحظه، وحتى هاد العشاء عاد نط ليهم صراحه راه دغيا كيوجدوا. هنا درت غير مطيشه ديال الحك، يعني الصلصه العاديه، زدت ليها شويه الزعتر وشويه الملحه وشويه ديال زيت الزيتون واستعملتها.
وهنايا غادي ندير الحشوه ديالتي من بعد ما بردات، غنديرها هكا في الوسط، والحشوه كتبقى اختياريه. مازال غادي ندير واحد العلبه ديال الطونه، وغادي ندير الزيتون هكا مقطع. قبل درت دهنتهم هكا في الجناب اصفر البيض، اولا بيضه صغيره، بيضه صغيره كامله، ضربتها مع صوص صوجا، ضربتها مزيان مزيان بهذا الشكل هذا. وغندهن الجناب بهذه الطريقه هذه. صافي، وغادي نجيب هنايا السانوج، اولا زنجلان ابيض اولا زنجلان العادي اولا البافو، يعني لكم الاختيار. وكنديرو هكا في الجناب. صافي، هاد العلبه ديال الطونه غنحاول نوزعها عليهم كامله. الحشوه راه اقتصاديه وكيطلعوا لينا رخاصين، وكيجيو بنانين وساهلين في التحضير. نتمنى تجربوهم، ونتمنى لا عجبكم الفيديو تكثروا ليه اللايكات. كنعطيكم وصفات اللي اقتصاديين ساهلين في التحضير، وإلا بغيتوا المزيد من هذه الوصفات فاكتبوها ليا في التعاليق. صافي، كيف ما شفتوا راه درت الزيتون هكا الخضر، وغادي ندير كذلك الزيتون الكحل. غندير غير زيتونه هكا في الوسط، وغادي ندخلهم الفران بعد ما سخن. يعني ضروري الفران يكون سخون، وكتنقصوا ليه العافيه يطيبوا على خاطرهم. صافي، هنا من بعد ما طابوا غير من التحت، خرجتهم باش ندير لهم الفرماج. وتقدروا ترشوا واحد الرشه هكا ديال الزعتر من الفوق. انا راه نسيت ما درتش الزعتر، درته غير في الصلصه ديال الطماطم. نتوما ديروا هكا الزعتر من الفوق. ودرت شي حبات ديال الذره، ودخلتهم الفران يتحمروا هكا من الفوق ويذوب داك الفرماج. وهذا هو الشكل ديالهم. نتمنى يعجبكم، ونتمنى تجربوهم وتسجلوا الوصفه عندكم وشاركوها. ما تخليوهاش عندكم، شاركوها مع الاصدقاء والعائله وعلى مواقع التواصل الاجتماعي باش تعمل فائده على الجميع. وهذا هو الشكل ديالهم. تبارك الله، راه كيخرجوا كميه اللي لا باس بها. خرجوا لي 8 ديال الفطائر اللي متوسطين كيف ما قلت لكم. وغادي نقطع معكم وحيده باش كتشوفوها كيفاش كتجي من الداخل. كيجي داك الفرماج هكا سايح، وكيجيو خفافين. صراحه الاضاءه ما عطاتهمش حقهم. صورتهم في الليل مباشره، كانوا احسن اللون ديالهم جا رائع. وهنايا قطعت معكم وحيده. كيجي داك الفرماج هكا دايب، وكيجيو هكا خفافين. صراحه كيستحقوا انكم تجربوهم. هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى يعجبكم، وكنضرب لكم موعد الوصفات جداد بحول الله. دمتم في رعايه الرحمن، الى اللقاء.